بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد عليه وعلى آله أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، أيها الإخوة الفضلاء، طلبة العلم والعلماء، أيها الدعاة، أزكى مشاعر الأخوة والألفة والود والحب والوفاء والعهد، لطالما استحثني إليكم الحب والإيمان، وإن نأت الأوطان وتباعدت البلدان، جعلنا الله وإياكم من المتحابين فيه، الذين يظلهم في عرشه يوم لا ظل إلا ظله. أيها الإخوة، يشرفني اليوم أن أحضر هذا الملتقى المبارك، والتي تقيمه جمعية أهل الحديث، وهي أعظم وأقدم وأكبر الجمعيات الإسلامية في شبه القارة الهندية، كما أنها من أهم المؤسسات الإسلامية الدعوية في العالم، والتي قامت على منهج أهل السنة والدعوة إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، وفهمهما على ضوء فهم السلف الصالح، كما أنها من أهم مدارس الحديث الشريف والسنة النبوية وعلومها. فتحية خاصة لعلماء هذه الجمعية المباركة وطلبة العلم فيها، ولروادها وزوارها. أيها الأحبة، العالم الإسلامي اليوم بحاجة ماسة إلى جهودكم المباركة، وإلى الدعوة إلى العقيدة الصحيحة والمنهج السليم، منهج الحق والعدل، منهج أهل السنة والجماعة. العالم الإسلامي بحاجة ماسة إلى الإرشاد والتوعية الدينية، ومحاربة المناهج البدعية والشبهات الانحرافية، وأنتم أحرى الناس بهذه المسؤولية، وأولى الناس بهذه الأمانة الدينية والرسالة الدعوية. روى البخاري في صحيحه عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بلغوا عني ولو آية. وجاء عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله، ينفون عنه تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين. وفي هذا الحديث إشارة من رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى ما تتعرض له السنة في هذا الزمان من حملات شرسة على أيدي الغلاة والمبطلين والجهال. إنها معاول ثلاث، كل واحد منها يمثل خطراً على السنة، فنسأل الله أن يبارك فيكم وفي جهودكم، وأن ينصر بكم دينه، ويعز بكم كلمته، ويظهر بكم السنة. أيها الناس، إن الإسلام دين سماوي نسخ الله به الأديان والملل، ودحض به حجج أهل الأهواء والنحل، وأقام به البرهان على البشرية، وختم به الشرائع السماوية. أرسل به أفضل الأنبياء والرسل محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم،
وأنزل عليه القرآن أفضل الكتب المنزلة من عند الله، جعله الله معدناً للأخلاق الحميدة والخصال الشريفة والفضائل النبيلة ومكارم الأخلاق الرفيعة والحياء والشيم والكرامة والقيم، وجعله منبع الوفاء والوعد والأمانة والعهد والصدق والإخلاص والعدل والخير والإحسان والفضل. قال تعالى: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق